أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق